السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفوا لا سويت ديال يعني التكمية ديال لا صيغة الأولى ديال الترموديناميك اللي حاولنا جاوبنا على فيها على هاد ليكزيرسيس هادو كما كتلاحظوا معايا هنا زي 6 و 7 في ديفيرونسيال توتال اكزاكت. المهم بالنسبة للا صيغة فراه كتكون اش لا فورم ديفيرونسيال ولا ديريفي. اش ناقصو هنا بديريفي يعني ديريفي بارسيل، وهنا لا فورم يعني ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك هنا ديفيرونسيال توتال اكزاكت، وبالنسبة لهنا فهي ديريفي بارسيال اللي غنشوفو هنا في التمرين ديالنا ديريفي بارسيال. دونك لاحظوا معايا هنا مزيان. دونك غنحاولو نجاوب على هاد الكيسيون الاول، وبالنسبة للكيسيون الثاني حتى هو. دونك ليتس جو ات. دونك اول حاجة لاحظوا معايا مزيان هنا. دونك شنو عندنا هنا؟ نقولك دوني لي ديريفي اي لي بريميتيف، يعني يعطينا الاشتقاق ويعطيني الدول الاصليه. لي بريميتيف هي الدول الاصليه، الداله الاصليه اون فونكسيون سويفون. يعني هاد لا فونكسيون هادي وهاد الفونكسيون، هاد لي فونكسيون كاملين يجبد ليهم اش لي بريميتيف ويجبد ليهم اش الديريفي بارس الديريفي ماشي ديريفي بارسيال. بطبيعه الحال قالنا الديريفي بارسيال راه كنجبدوهم، ولكن هنا الديريفي علاش؟ حتى راه كنشوفو هنا غير السول فاريابل اللي هو اكس. مزيان متفقين معايا؟ دونك ليتس جو شو نحلو هاد التمرين هذا. دونك اول حاجه شنو عندنا هنا؟ دونك اول حاجه عندنا هاد ايكغيك هادي هي جوج اكس. دونك البريميتيف ديالها اولا يعني التريفي ديالها شحال هو؟ هي جوج. متفقين معايا هنا؟ دونك راه كلشي هنا متفق. دونك غنمشيو نوجدو يعني الداله الاصليه على ديال جوج اكس دو اكس. دونك شنو هي هادي؟ هي اش؟ دونك غنحاولو نخرجو لي كونستون تعطيني اش هي جوج فوا اكس تو دي اكس. مزيان. دونك نحاول نذكركم بالقاعده ديال بريميتيف ولا التكامل. شنو هي ان لك عندنا اكس تو دي اكس. شنو كنديرو؟ كنحاولو نزيدو اش؟ كنزيدو كتولي عندنا هي اكس ان زائد واحد على ان زائد واحد. داكشي زدتو هنا كنحاول نزيدو هنا. متفقين معايا هنا؟ دونك كلشي هو هداك على ما يرام. دونك هنا كاين جوج. دونك اكس كاينه واحد، يعني غنزيد واحد ونقسم على زوج ياك. دونك هاد واش مع هاد تعطينا اش؟ اكس او كاري. دونك هادي هي اش؟ هي اكس او كاري. وهنا بالنسبه للبريميتيف ياك، بالنسبه لهنا فعلنا هادي هي اش؟ هي ديريف. دونك عندنا بريميتيف في الديريف ياك. دونك شو هاد ليكواسيون هادي؟ دونك ايكغيك ال اكس عندنا ايكغيك تساوي اش؟ هي ال اكس. دونك عندنا ايكغيك بريم تساوي اش؟ هي ان سور اكس. هادي ديجا معروفة. دونك حتى ندير التيغيفي غنحاولو نحدد اش؟ البريميتيف. دونك ال اكس فوا تي اكس. دونك كما كتعرفوا ان اكس راه ما عندوش اش، ما نقدرش نرجعوا بها للنورم، ما عندوش واحد القاعده. دونك كنخدموا واحد واحد الحاجه اللي خدمتوها في الباكالوريا. شنو هي؟ وهي انتيغراسيون بار بارتي. السميه ديالها راه معروفه، هي مكامله باجزاء. مزيان. دونك مكامل باجزاء هذه هي ديفيرونسي ولا هي اللي غنستعملو في هنا. يعني السميه ديالها كيبان لنا اش؟ غيبان لنا انه كنديرو انتيغراسيون يعني التكامل لواحد الحاجه وكنخليو الحاجه. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا المهم اول حاجه شنو كيبان لنا هنا؟ نقدروا نكتبوا على الشكل هذا هي واحد فوا ال اكس تو دي اكس. دونك شنو هو هذا واحد هذا؟ دونك كيبان لنا اش؟ دونك واحد راه واحد
الين اكس، هي الين اكس نيت، هي الين اكس. مزيان، غير باش نبين واحد لا غير يعني اش كتقول لنا مكافئ الاجزاء. كتقول لنا اش الا كان عندك فونكسيون، واحد لا فونكسيون كتخدم ليها هاد مكافئ الاجزاء، و تا هنا عندها فونكسيون، عندي فونكسيون كنخدمو القاعدة ال بيس. دونك عندنا الين و عندنا اش بولينوم، هذا بولينوم كي بحال قلتي واحد في اكس و زيرو ياك. دونك عندنا بولينوم و عندنا الين. الو شنو كنديرو؟ دونك هنا كنسمو لي اكس و هادي في اكس، في اكس. دونك اش كتساوي هنا؟ كتساوي اش اللي هي دونك عندنا لي اكس في اكس. دونك هنا كندير بريم، دونك هنا مدرتش بريم كندير بريم. واضح ياك؟ ماشي غير باش تعقلوا على العلاقات كما هي، كما أسسكو غير العلاقات صافي، باش يعني في تواجهكم تحاول مثلا في التيرموديناميك. في التيرموديناميك مثلا تمشوا يعني كل علاقة، مثلا كل سطر تمشي تنقص سطر، يعني راه تلقى واحد لانتيغراسيون على واحد التكامل، فهمتوا؟ يعني خاصكم تضبطوا لانتيغراسيون مزيان ولا ديريفي تاعو بطبيعة الحال. دونك دونك شنو وقع لنا؟ سبق لنا عندنا الين، نحاول نكتبو الين اكس ياك. وهنا شنو عندنا واحد. دونك هنا طلبوا مني انه اش ندير واحد على اكس، بالنسبه لنا طلبوا مني انه ندير الدالة الاصليه اللي هي بريميتيف. دونك كندير اش على فوق هذا ناقص على فوق هذا، مزيان. دونك اش شنو عطينا؟ عطيني اش؟ عطيني الين اكس، اكس فوق اكس ناقص اكس واحد على اكس، غتمشي اكس مع اكس وتبقى اكس الين اكس ناقص واحد زائد اكس. طبيعة الحال هذا شعطيني هي اكس الين اكس ناقص اكس. دونك هذه هي بريميتيف ديالي انا، وهذه هي لي ديغيفي. دونك نتمنى انه فهمتوا مزيان في هاد لابارتي هادي. نحاولوا نشوفوا التمرين الاخر اللي هو y 1 sur x. y يقرا 1 sur x. دونك عندنا y 1 sur x. لا بيجي ندير ليه دالة ولا ديريفي فهي ناقص واحد 1 sur x au carré ياك. خدمت عليه القاعدة ديال اش او على في او كاري. خدموها عاد تصلو فيها دينيت. دونك اش خاصنا دابا y 1 sur x تساوي sur x. نقدروا نطبقوا عليه القاعده الاخرى اللي هي هاد القاعده هادي. دونك هادي نيشان مباشره هي اش؟ دونك نقدر نبينوها هي اكس بريم على اكس وتيدي اكس، حيت اش يعني الا كان عندي فونكسيون اشتقاق على اكس او لي اكس، هادي راه هي الين اكس، مزيان. دونك مباشرة هي الين اكس. الوغ غنحاول نشوفو اش، غنحاول نشوفو y ايكال اكسبونسيال اكس. دونك كنعرفو ان اكسبونسيال كتبقى هي نفسها، واخا درنا التربية كتبقى نفسها، وحتى درنا ليها البريميتيف، درنا البريميتيف كتبقى هي نفسها، هي نيت. دونك سوا رجعنا باللور سوا مشينا من القدام كتبقى هي نفسها، هي نفسها. دونك بالنسبة للأخرى
دونك بالنسبة للآخرى واللي هي عندناش عندنا إيكغيك إيكال إكسبونسيال موان إكس. دونك لا ديغيفي أول حاجة نعطيكم لا ريغل. لا ريغل هي إكسبونسيال أو لي إكس. دونك لا بجينا نشتقوها كاملة شنو كنديرو هي أو لي إكس بري فوا أو لي إكس ياك. نعطيكم مثلا إكزامبل عندنا جوج إكس دابا نجي نديرو هاد التيريفي شناهي هي جوج إكس بري فوا إكسبونسيال جوج إكس لي هي جوج إكسبونسيال جوج إكس. دونك هنا عندي تيريفي دونك ناقص إكس بري موان إكس لي هي اش هي ناقص واحد فوا ناقص واحد فوا إكس لي هي ناقص إكسبونسيال موان إكس. أنا مبغيتش تفهم غير لا مبغيتش تفهم فهاد القاعدة هادي ساهل. دونك بالنسبة عندنا البريميتيف شناهي هي إكسبونسيال موان إكس بغيتي دو إكس. الوغ نقولكم قاعدة هادي تا هي. دونك إلا كان عندك أو لي إكس بغيتي دو إكس تنتيغاش كدير هي اش هي أو لي إكس لي كاينة كتليها التيريفي واحد على داك التيريفي ديال هاد الفونكسيون هادي فوا هاد الفونكسيون هادي مزيان. مثلا على سبيل المثال عندنا جوج إكس بغيتي دو إكس هي اش هي واحد على التيريفي ديال هادي هي جوج فوا إكسبونسيال موان جوج إكس. دونك هنا شنو عندنا هي واحد التيريفي ديال هادي هي اش هي ناقص واحد إكسبونسيال موان إكس لي هي اش هي موان إكس. كما كتلاحظوا نفس الشيء. دونك نمشيو مع السؤال الاخر اللي هو دوني لا لوغ ليكسبروكسيماسيون دو كورب دو إيكغيك دون لا شاك كا. عطيني الرسم ديال تقريبي ديال هاد المنحنيات هادو في كل حالة. الوغ نبداو مع الحالة الأولى. دونك عندي إيكغيك إيكال جوج دونك هادي راه كونستانت ها هي يعني نختارو مثلا واحد القيمة هنا جوج يعني كونستانت واحد جوج واحد جوج يعني تكون هنا ديما هذا خاص بالإكس وهذا خاص يعني ماشي إكس بحال إكس بلس بي. دونك هذا كنرسمو عليه بي كنرسمو عليه بي وهذا كنرسمو عليه عندنا هو الميل فهمت. دونك هادي هي إيكغيك على زد. بالنسبة لإكس أو كاغي فمعروفة أنها هي اش ندير عليها الشكل هذا كتمر لي أصل المعلومة ندير عليها الشكل هذا مزيان. بالنسبة لأن سوغ إكس هنا أن سوغ إكس دايرة بحال هكا غتقول اش رسمتها بحال هكا فراه إلا درتو عند إكس عند بلوس لانفيني ديال أن سوغ إكس غيعطيك زيرو. دونك راه غادي عند زيرو أصلا دالة تناقصية درت لها بريميتيف راه تعطيك تناقصية إذا هاد التريفي غتعطيك تناقصية. بالنسبة المهم بالنسبة للإيكغيك ديال إلين إكس فهي دايرة بحال هكا إلين داير بحال هكا أنا واحد كيمر لي من واحد هكا. دونك هما أصلا بغاو غير هاد لا فونكسيون هادي دونك هادي محتاجوهمش غير لا فونكسيون مطلوب منا أنا هو هادي يعني في كل حالة هاد لا فونكسيون هادي وهاد لا فونكسيون هادي لا فونكسيون يعني ما نشوفوش لا كورب ديال التيريفي ولا كورب ديال البريميتيف داكوغ. دونك هنا باش نطلب منا هي ان سوغ اكس ديجا رسمناها ديال بحال هكا. قلنا علاش حتى درتي ليها التيريفي هاهي على داك واحد لا فونكسيون لي هي تناقصية وهي راه ديجا ديك خواسة ولا درنا حتى لا ليميت عند بلوس لانفيني فهي عطاتنا زيرو ولا درنا عند دوكي معرفاش عند زيرو معرفاش درنا عند زيرو درنا عوضنا زيرو
دونك لا ديفينيسيون ديالها اش دومين ديفينيسيون هي 0 بلس انفيني، هي 0 بلس انفيني. ديجا تيقول لكم بالمعنى احر انه هاد بالنسبه لهاد لا صيغه تقول لك ان خاص تعرف لي هادو، عرف لي بعدا هاد لا فونكسيون، خاص تعرف لي كيفاش ترسمهم. عرف التيليفي، تعرف التيليفي، تعرف كيفاش ترسمهم مزيان. بالنسبه للداله ديال الاكسبونسيال دايره بحال هكا، هذه هي الاكسبونسيال اكس مزيان. بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي ديال دونك غنرسموها العكس ديال هاديك اللي هي بالنسبه لهادي غادي هكا، يعني هذا غتبدل غير الاتجاه ديالها، غتكون غادي هكا. دونك سالينا مع التمرين الاول، ندوزو للتمرين الثاني في لا فيديو اخر ان شاء الله.